ال chantier نبدا على 7. حتى في البيرو ثاني يخلصوا خير منا في الجزائر. انا دوك نفهمك كيف يخلصوا هنا. المهم اخويا اسلام، المهم خوك خلاص، خوك تكهر هذيك المسلمه، كي قالت لي ما حبش نمسها، ما حبش نزوج بها، قلت لها روحوا للجامع، ديني الجامع نديروا الفاتحة ونتزوجوا. ما حبيش انا نروح معاها للدار نرقد معاها، هي عندها وليدها وعندها باباها، خوتها في دار وحدها. هيا انت تفارقنا. ثاني رحت خيرت وحده بالجراوي تاعها. عرفت اخويا اسلام، المراة تاعي هذه اللي دوك راني معاها، عرفتها في la plaza بالزهر. كيفاش؟ بالزهر. عاد؟ كان واحد المؤتمر تاع وزارة المراه، la ministère de la mujer. ضحكت معاها، شافتني ça va pas، قالت لي واش بك؟ حكيت لها، قلت لها voilà حكايتي طويله. قالت لي اعطيني الواتساب، عطيتها الواتساب، حكيت لها كلش من الاول للاخر. مسكينه تكهرت، قالت لي كيفاش جيت زوج مرات البوليفيا الارجنتين على جل وخدعوك وهذه. قالت لي بقاو على تواصل اخويا اسلام. المهم كنت نروح للارجنتين، قلت ندبر الدراهم من عندها ونروح للارجنتين. قالت لي ما تروحش للارجنتين، قالت لي ريح معايا هنا، قالت لي نتزوجوا. ايوا خويا، قلت هذه الذخيره طاحت من السماء. هذا الشيء اللي نفتشوا عليه اخويا. اخويا اسلام، بداتني قالت لي كي يجي بابا نسيبي، انا من الريف، نسيبي يسكن في الحدود تاع، المهم في بونو، وحده الحدود تاع بوليفيا، نسيبي تاع الهنود الحمر. قالت لي كي يجي بابا خطبني. شريت pâtisserie، التفاح، المهم العقلية تاع نسبت الهنود الحمر. انا نسيبي من الهنود الحمر، السكان الاصليين بصح. سجل عندك يا تاريخ، في ال live هذا تلقى كلش. عندنا جزائري مناسب الهنود الحمر. ايه اخويا اسلام، مهم اخوك هذا تزوجنا، خطبتها من عند باباه، من عند نسيبي. قلت له voilà راني حاب بنتك وهذه، وعجبو الحال، نسيبي فرح. قال لي اول خطره واحد يخطبني في بناتي. اسمع، عنده زوج بنات مزوجين، وحده في تورينو، هي في الطليان، وهذه المراة تاعي عندها ثلاث خواتاتها. قال لي jamais خطبوني انا. العقلية هذه شغل عجبته، ما يعرفش الجزائر وين جاية والو. قال لي نعرف غير اسبانيا. قبل تزوجنا خويا اسلام، بدات المعاناة الاخرى، السفر تاع البيرو. شحال قعدت المدة باش تزوجتوا؟ شحال قعدت باش تزوجت؟ واحد شوف، تزوجت، انا دخلت البيرو في سبتمبر، تزوج في ديسمبر. 3 شهور دي ورد. 3 شهور اخويا اسلام. مهم تزوجنا، بدات المعاناة الصحيحه. الوراق منين تجيب نتاع الزواج؟ واش يدومونديو عليك في الزواج هنا؟ passeport، فوتوكوبي تاع واسمو تاع ال billet تاع الطيارة، واسمو تاع الفيزا كما نقولوا باللي دخلت بها قانوني، شهادة العزوبه وشهادة الميلاد، هذا ما كان. بعثت تما خويا اسلام، اختي راحت مسكينه لوزارة الخارجيه، قاليزاتهم، ومن بعد حكمت لها rendez-vous في السفارة بالدرع على قاليزاولي، قالوا لها على دقيقة برك خاوتنا، 10000 في ال live، ما عندناش مليون تكبيس اخويا. مع 10000 خويا، الناس كلهم راضيين عليك هنا، 10000 بنادم راضي عليك. تحياتي تحياتي خوتي. الناس كل تحبك. على بالهم يعرفوني. الناس كل مغامر. تحبك. خاوتنا، عطيونا شوية تكبيس، بارك الله فيكم. 10000 في ال live، مليون تكبيس ما كانش. هاكو تتمتعوا tapoter هكا وعطيونا قلب الاشتراك، بارك الله فيكم، باش نحميو ال live. تفضل حبيبي. المهم اخويا اسلام، تزوجت، فات 6 شهور عطاني الاقامة تاع الزواج. بدات كما نقولوا خدمت في restaurant هنا، من بعد بطلت، لقيت يخدموا الحلوف في الشراب، وانا خاطيني صراحة انسان، ما نكذبش عليك، خاطيني الحمراء، الحرام هذا عمري لا رحت ليه. درت les tests مع البالون هنا. jamais حتى تقرع بيره في فمك؟ الحمد لله في حياتي الكارو ما تكيفتوش، الكارو والله ما نعرفه، اقسم بالله الكارو ما نعرفوش. ما نعرف، ما نعرف، انسان طيب اخويا. خويا اسلام، مهم شفت لي l'équipe تاع البالو هنا، لقيت الاجانب لازم تكون عندك الهوية باش يخلوك تلعب بالو هنا. تستيت معاهم، حكموني، من بعد يقول لك نونطريني برك. واش دار خوك هذا؟ خوك هذا خمم، قلت شوف، منها نتعلم ندرب، منها ليا مثلا نمشي ال passeport جاي، هي ال passeport جاي تاع البيرو. المهم اخويا اسلام، درت طابله تاع الكاطو، نبيع اوريو، الكاطو اوريو، gaufrette وافر. ايه والله درت طابله وليت نبيع، نشري بالجملة ونبيع، نسطالي نبيع. المهم وليت نبيع الحمد لله. في يوم من الايام اخويا اسلام، انا مريح مريح اخويا، جا واحد شرى عليا بال survêt مكتوبة اليانزا ليما، هنايا l'équipe تاع لعب هنا في الدرجة الممتازة. قال لي اعطيني الكاطو، ما عنديش دراهم. قلت له دي normal، قلت له ما كاش مشكل. قال لي dónde eres؟ قلت له argelino. قال لي argelino. قال لي واش تخدم انت؟ قلت له نخدم هنا. قال لي تبان لي، كنت لابس survêt و tricot تاع بالو، قال لي تبان لي joueur. قلت له هي رياضي. قال لي تعرف تدرب؟ قلت له هيه، قلت له نعرف ندرب. اي صح، انت تدرب الولاد الصغار، صح اذا نسيت. إيه. اخويا اسلام، انا كيعطاني numéro ومن بعد قال لي روح للمكتب. رحت للمكتب اخويا اسلام، قلت روحي نخدم في la liga اسمه في الدرجة الاولى. انا ما فهمت والو، انا والله في الدرجة الاولى نخدم، لا ديبلوم دومادو عليا لا والو. قال لي ارواح. دخلوني مع l'équipe، تستاوني، شافوني كيفاش ندرب الدراري الصغار. انا في حياتي ما دربت، والله في حياتي ندخل اليوتيوب ونحفظ، نحفظ من اليوتيوب. المهم ريحت معاهم شهر، من بعد الوالدين يسقسيو الوالدين هنا تاع الدراري الصغار تاع 3 سنين و4 سنين، قالوا لهم parce que شحال عطوك الشهرية خويا؟ ذكر لنا الشهريه. نخدم، شوف، نخدم غير ساعة ساعة في اليومين، يعطوك 500 اورو كما نقولوا. في الشهر. نخدم غير نخدم الاثنين، الاربعاء والسبت، 3 ايام في السمانه تخدم ساعة معليش، باش ساعه. نفهموا، 500 اورو في البيرو تخلص كراك وتوكلك وتشربك؟ تكفي تكفي. هنا يخلصوا 300 اورو الشهر وتكفيهم. وتكفيهم. تكفيهم، هي المعيشة باطله. والمرأة عجبها الحال. إيه، وليت نخدم مدرب وزاد عندي طفيل الامير ودوك في عمره 3 سنين ونص. ربي يبارك. المهم وليت نخدم مدرب بقدري الله، الحمد لله بقدري وسمو، وديت ال passeport تاع البيرو. ريحت عامين بعد الزواج، دفعت، مدوهولي، ما امتحان لا لغة لا يحزنون. ما عنديش اللغة الاسبانية مليحه، وعطوه لي. والله ما جاو لي الدار، ما حوسوا عليا، دفعت كلش اونلاين كلش. ايه، والحمد لله رحت كي ديت passeport ديت فيديو، ضحكوا عليا الناس، ال passeport تاع حبس انا درك، احكي لنا كيفاش كانوا يضحكوا عليك الناس وكيفاش كانوا يتنمروا عليك. انا شاهد باللي الناس كامل تنمرت عليك، رحت للبيرو تاع اوروبا يتنمروا عليك. درك احكي أخويا لهم سلام، النجاح تاعك. اسمع. احكي لنا النجاح. الضربة الكبيرة كي رجعت من الارجنتين، انا مريح في الغابه، مريح في الغابه، جا اللوسي يحوس عليا. اللوسي عندك شرع مع من؟ مع رضا سيتي ساز. قال لك واش كبيك؟ والله ما ومشكل هو كان ال président تاعي تاع l'équipe تاع الميليه، تاع اتحاد الميليه. يا ودي كيفاش سبيت انا الراجل؟ والله ما سبيته. النهار دخل الحبس رضا سيتي زاز في القضية تاع صرات له مع مهدي زاد، الامور هذيك، انا قلت لهم ربيت لك صراحه. ال admin تاعو راح شكا بيا مع الجماعة اللي طيحوا له، وانا رحت غلطه، عشيت نشارع، عشيت في المحكمة قدام ال juge. لا. والله عشيت، والله شعرت، حكموا عليا غرامه. هو سمح لي، قال لك ما خلاص ما نسمح له هذه، وانا حكموا عليا بغرامه 3 ملايين والمحامي 2 ملايين، 5 ملايين راحت. صحابي اللي كانوا راحوا، ما بقاش اخويا يسلم. كانت عندي طوموبيل انا، كانت عندي مرسيدس، كان عندي هيربين كما نقولوا، كتمشي. صحابي كاع نكروني نهار رجعت للبلاد، نهار رجعت نكرو. للبلاد. غاطني، ما نكذبش عليك، غاطني الفراك ما كانش الجيب، واحد ما يرحمك اخويا اسلام. من بعد رجعت خدمت في ال chantier مع بابا. بابا لقيت الخير في بابا الصراحه، بابا لاباس به، ما كنتش كما نقولوا معتمد عليه، بصح عاونني. جيت البيرو ولا يضحكوا عليا، الفقر، العصابات، مهبول هذه. والجزائريين هنا les anciens، ما ندير live في اليوتيوب نوري الناس كيفاش يجيو يعايروني: بدل تريكو، ما تعرفش تهدر، جيجلي كافي، واحد يقول لي انت قليط وعلى باليش، يسبوا لي في يما. مازال les commentaires، مازال كلش في اليوتيوب او شاهدين. ديت ال passeport تاع البيرو كاع يطيحوا لي، طيحوا لي مخلوع، ما حشيت ديك الجنه. قلت لهم انا ال passeport درتو باش نسافر، ما درتوش باش نروح بين الجنه. الجنة اخويا اسلام، راني ندخل خمسة في الاسلام هنا، وكاين اليوتيوب وشاهد، انا دخلت ناس في الاسلام الحمد لله. دخل خمسة في الاسلام. اه خمسه، والله غير خمسة بالدليل، يعني الفيديو في اليوتيوب. المهم كما نقولوا كي ديت ال passeport هبطت اسمه، هبطت لاسبانيا وعاودت رحت لفرنسا، طفيتهم، ما زادوش بانوا هذوك الناس اللي كانوا يسبوا يعايروا، تسمى لقاوها. معليش، حبس حبس، انا احكي لي بعد الميزيريه والتجرجير هذا والتنمر تاع الشعب عليك ويقولوا لك جيجلي الكافي والقليط ومن، سامحني، كي هزيت ال passeport rouge اللي يدخلك الدول الاوروبية كامل sans visa، كيفاش كان احساسك برك؟ اخويا اسلام، تفكرت يما كي رحت لعند اسمه، لعند ال bijouterie ونحات الذهب 50 مليون، 50 غرام بعثته على جالي. تفكرت هذيك الدمعه، والله الدمعة تحصلي والله. في la migration واول واحد عطاوه الجنسية بلا ما يحضر ال cérémonie، الحفله، عطوني بالسيرفات. رحت لعندهم قلت لهم نحتاج الجنسيه. قال لي هذاك المدير علاه تاع la migration، علاه مزروب؟ قال لي الجنسية تاعك هنا، دوك نديروا الحفلة ونعطيوها لك ودير النشيد الوطني والقسم. قلت له انا مسافر توحشت يما. عطاها لي والله في البلاصه، عطاها لي، قال لي روح ريحنا، عطاها لي. زيد قلت له صورني معاها وروحت الحمد لله. درت فيديو، درت شفت فيديو. كان الفيديو ذاك شفته تاع شفته. خلي commentaire في اليوتيوب، مازال يطيحوا لي لحد لا مازال. ها اخويا الناس كل هنا ما يطيحوا لكش 12. لا لا. الناس كل تحب. لا لا، او عندي ناس اللي يحبوني، عندي متابعين تاعي يحبوني. قلت كاين ناس ما يعرفونيش ولا يسبوا فيا يعايروني، ما على بالش بلي انا كافحت. هذه الغيره. الصفحة تاع الفيسبوك فيها 240 الف، كوباوها لي، كوباوها لي الاول البارح، كوباوها لي، غلقوها لي الصفحة تاع الفيسبوك. دوك يجيو حبس. خاوتنا، اللي يعرف هنايا كيفاش يرجع الصفحة تاعو، روح عند ولد بلادك، ادخل عنده، بعث له message اذا تقدر تعاونه باش ترجع له الصفحة تاعو. انسان يحب خير ولاد بلادو هذا، كان دائما يبارطاجي التجربة هذه ويقول لهم au lieu باش تحرقوا في قوارب الموت، اروحوا لهنا، ديروا ال passeport وادخلوا لاوروبا معززين مكرمين بال passeport حمر. والله يا خويا اسلام، اقسم بالله يا اخي، اللاتينيين نقولوا عالم ثالث، اللاتينيين بصح في اوروبا غير يقيموهم في المطارات، ما يحكيش معاهم، ما كانش مطار. رحت اسمه، رحت. حبس حبس حبس، ما تزربليش، احكي لي، رجعت للجزائر بال passeport rouge. ها رحت لاسبانيا، رحت 4 ايام في مدريد. انا وخدعني واحد في مدريد جزائري كان يطلع معي في les lives، قال لي روح مدريد ندير لك contrato de trabajo، قال لي ريح ندير لك الاقامة تاع اسبانيا، ريح عامين اضرب passeport espagnol. انا طمعت، هبطت لمدريد، ريحت شميتها اخويا اسلام، شفت billet aller simple مدريد. مدريد الجزائر بعد 4 ايام. قلت لها، قالت لي المراة على شريت billet هكا، قلت لها او شمها. وصلت لمدريد، طفى لي التليفون، ومقاول في مدريد، مقاول في مدريد او معروف، ما نذكروش اسمه. ايه، عيطت له، قال لي ويجي لك سيدنا اليكانتي، قلت له OK. وصلت المطار، طفى لي التليفون. في حياتي ما بيت برا، بيت برا في مدريد في la Gran Vía. Gran Vía، نعرف Gran Vía والصور. اخويا اسلام، عندي دراهم، بصح ال hostel ما يفتحوكش في الليل على 2 تاع الليل. اللي تروح عنده يقول لك mañana mañana، يقول لك non، mañana. ريحت تما في la Gran Vía، دورت حوس. الصباح رحت للبرنابيو، جيت طالع حدا البرنابيو، شفت واحد ال hostel اسمه hostel بنتي، ريزيرفيت فيه ب 9 اورو، غير لاتينيين فيه، ممنوع العرب، غير لاتينيين. انت لاتيني. ايه، ريزيرفيت معاهم وقلت لها ديك الكولومبيا، قلت لها por qué no aceptas los árabes؟ قالت لي los árabes son rateros، قالت لي peligrosos، قالت لي العرب خطيرين. ايه، قالت لي سرقوا. المهم بيت تما 4 ايام، ريحت في مدريد، دورت حوس. والله يا خويا اسلام ما تخلعت بها ما والو، parce que انا موافق نسافر وانسان شبعان في يعني راسي. سؤال، شعور كي لحقت لاوروبا، حققت حلمك ودخلت لاوروبا بال passeport rouge، بقدرك عالي وراسك في السماء. والله يا خويا اسلام حسيت روحي برلماني ولا دبلوماسي، والله العظيم. شغل تحس روحك بقيمتك بقيمتك، واحد ما يهضر معاك. رجعت لجيجل، شفت يما في العيد الكبير، شفت يما صحابي حوس. في يوم من الايام انا راقد، شفت حبيبنا commenta لي، قال لي passeport تاعك البيرو، تاع البيرو في احلامك ما يدخلكش لباريس. وانا ما كنتش رايح باري، باري ما كنتش حاطها في راسي، انا كنت رايح لندن. الحلم تاع حنا ندخلوا الانجليز باش يكون في عالم الاصدقاء، ندخلوا الانجليز 6 شهور بلا فيزا في العام بال passeport تاع البيرو، 6 شهور بلا فيزا كما تحب دير. يا خويا اسلام مشيت بي ب2 ملايين، قلعت لباري، وصلت لباري، خرجت في باري كلي موالف نزورها، سبحان الله، شعور كلي نعرفها باري. يا ودي تلاقيت صحابي، تلاقيت الحراقه، كثر خيرهم. 1 euro ما صرفتوش، 1 euro ما صرفتوش، والله اقسم بالله. دخلت لباري، اللي شفت الفيديو تاعك، قلت لهم هاني في باري، ها هاي la tour Eiffel. مسمار، قلت لهم مسمار معوجني خلعك. ايه، وانا غادوني صحابي يا خويا اسلام اللي ماتوا، كاين بزاف صحابي ماتوا في البوطي. عييت فيهم، اروحوا البيرو، ارواحوا ضربوا لي passeport، ارواحوا. ما مهبول، واش نديروا في البيرو؟ الفقرة محرقة في اسبانيا، ماشي حراقه في اسبانيا، ما يقدروا يعطوهم اللجوء، يعطوهم الخدمه. ال peruano ما يحسن فيهم اسبانيا. إيه، غادوني الصراحه، غادوني الناس. وتلاقيت واحد في بارباس حقرني، قال لي في الطياره، استغفر الله اخويا اسلام، في الطياره، احنا طالعين في الطياره، بدات الطيارة ترعد بينا ترعد. ديت انا واحد المراة حداي، قلت لها ماشي هات برك، ما كان والو. قلت لها راني نسافر 15 ساعة في السماء وما نخافش. قالت لي ابني فين تسكن تحت 15 ساعة في السماء؟ قلت لها نسكن في البيرو. قالت لي جاي البيرو هذيك؟ قلت لها جاي حدا البرازيل. المهم يحير كي يقول لك نسكن في البيرو. ايه، قلت لها ساكن حدا البرازيل. لقيت واحد من الورا، واحد حبيبنا تاع الكابا، ديك جماعة الكابا اللي يلبسوا هذيك السروال تاع بودلي ويديروا اللحية وكروش مخرجين. قال لي يا خو، قال لي يا خو البيرو بلاد يعيشوا فيها الناس. قلت له واش دخلك؟ قلت له علاه هي مش بلاد؟ والله العظيم قلت له شوف. جزائري. ايه، قلت له كي يوصلوا المطار تاع باري تعرف البيرو. قال لي OK. انا في مزرح نضرب معاه ولا. وصلنا خويا اسلام للمطار، نزلنا، درنا la chaîne، حنا يحطونا مع اليهود صراحه، مع الاسرائيليين. انت فوت منه، هو فات في autre. لا، فوتنا كيف كيف، احنا البيروان يفوتوا مع اللاتين مع parce que مازال ما فتحولناش البوابة الالكترونية احنا حتى العام هذا، دوك يفتحوها ان شاء الله العام الايام هذو يطبقوها. فوت معاهم، وصلت là-bas، هو كان وراي، جبت له passeport، عطيته للبوليسي هذاك، قال لي bienvenido Pérou هكا. ضحكت انا عباك، وليت نضحك. من بعد عبيت passeport، ديت له هذاك هكا، ديت له هكذا هذاك. passeport rouge. ايه، ومن بعد خرجت انا، قال لي الحق وراي، قال لي يا خو passeport تاع فرنسا؟ قلت له تاع البيرو. قال لي بيرو دخل عندك فيزا؟ قلت له لا، ندخل بلا فيزا. ومن بعد دخل ال passeport index، صاحبي يقول له لا، غير ال passeport تاعهم غير يدخل بلا فيزا. قال لي يا خو لا ما نعرف البيرو. قلت له ما ضحكش عليها، قلت له على بالي معليش. ايه، ومن بعد روحت خرجت، ديت واحد دير الخير تلقى الخير صراحه. واحد الطفلة قبيليه لقيتها في المطار، باباها بعث لي واحد الوراقي من هواري بومدين، قال لي ديهم لبنتي. بنته ورات لي كيفاش نخرج لها carte Navigo، داتني حتى la tour Eiffel ورات لي. ومن بعد رحت عند صاحبي، تلاقيت مع صاحبي، حوست وريحت. خوتي، مقطع خفيف. 10 ايام تخيلوا. ريحت 10 ايام في باريس. راحت ال connexion في البيرو. ريحت 10 ايام في باريس. حبس. سمعت اخويا اسلام؟ ريحت 10 ايام في باري، ريحت 10 ايام في باري. حبس. ريحت حبس. 10 رجع ايام لي في باري، la tour رجعت Eiffel. اكلاقيت، ارجع la tour Eiffel. احكي لنا على الشهرة. رجعت. تحكي شفت la tour، هيك شفت la tour Eiffel اول مره. والله اخويا اسلام وليت نضحك على بالك، وليت نقول سبحان الله، يعني دار الزمان وليت ندخل هذا بلا فيزا نجي، وليت نضحك نقول شو سبحان الله. كنت بعد كنت حاب نحرق على روسيا، بيلاروسيا وفنلندا، في الطريق تاع فايبورغ هذيك سان بيترسبورغ، انا وصحابي كنا في موسكو نخطوا، وها كتب ربي جيت لهي. وتفكرت صاحبي اللي قال لي حرق في مدريد، عيطت له قلت له راني في باري ندور. يعني في مدريد. قال لي حمزة نستعرف بك، هو دوكا عايش في امريكان. ايه، وصلت لتما تلاقيت الناس، اخويا اسلام، لقيت ناس جزائريين حراقين 15 سنه، ما عندهمش الوراقي. يا ولدي كنت والله 15 نقول هذا عامين في البيرو، راح حقق حلمه، دار passeport rouge. والله غادي العظيم. يدخل اوروبا. وما نجيبها لك من الاخر خويا العزيز، انا نقولها لك قدام الناس، انا تمنيت كون درت واش درت انت. والله يا اخي، انا من نهار جيت اليوتيوب، مازال من نهار جيت معلومة ما بخلت الناس، ارواحوا. ما يقدرش واحد يا اخويا اسلام، عندنا واحد الفئة من الشعب سلبيه، ما يخليكش tranquille. داروا عليا فيديوهات او يكذب عليك ما تروحوش العصابه. واخويا اسلام، اقسم بالله في حياتي ما شفت شعب ناس ملاحكم اللاتينيين، في حياتهم ما سبوني، ما كريساوني، ما ظلموني. او ديدينو يطلع معك تاع البرازيل، يا اخي اسمع، البرازيل خطيره، ما كاين لا خطر لا والو. خوك هذا اللي تشوف فيه عندي جيجلي هنايا، ولد بلادي حراق في البيرو، قطعته على الامازون، حراق à pied معاه، قطعت على الامازون على جالو. ذاك النهار ديته للبرازيل ورجعت انا. كنت تحت على الامازون؟ رحت ذاك النهار الامازون ديتو، انا دخلت passeport تاع البيرو طبعت والبيرو. ونحكي لك، البرازيل ما عطونيش الفيزا في 2019 ثاني، البرازيل ما عطونيش الفيزا، او عندي حسيفه معاهم، سمعت؟ والله ما عطوني الفيزا تاع البرازيل. هشام، ها اخويا اسلام، انا ما عطانيش فيزا تاع البرازيل وشفيت على ديك ال regret تاعو في الجزائر. واش درت؟ دخلت للبرازيل، درت لهم dédicace للسفاره، قلت لهم دار الزمان وليت ندخل البرازيل بلا فيزا، غير ماشي بالفيزا، دخل بهذيك بطاقة الهويه، DNI كما الشنغل. DNI، DNI تاعك. ها دخلت صاحبي هشام. DNI هو la résidence. دخلت صاحبي هشام، درت له اللجوء ورجعت ورحت للشيلي ثاني. المهم اخويا اسلام، passeport قوه، نتمنى الناس كامل، خير ما تروح تموت في البوطي 200 مليون اصاحبي. انصح. أو جينا. انصح. انا قلت اروح اخويا لامريكا اللاتينيه، بقات البرازيل اخويا اسلام، بقات البرازيل اخويا. روح دبر مراة وما تديهاش للجامعة اخويا اسلام، لو كان دير المراة للجامعة يفسدوا العلاقه. انا صراني مشاكل مع المراة ذاك النهار، وصلنا حتى للشرع والطلاق، ومن بعد سامحنا بسبب الجامعه. علاه؟ ديال الجامعة اخويا اسلام، كاين مسلمات مزيفات متزوجين بالمصريين، متزوجين بالفلسطينيين، بالباكستان، عندهم تزوج بها واحد وهرب، خلاها، دا passeport وهرب. تسمى يديروا groupe مع بعضهم، يحضروا من العرب، يحضروا، والله العظيم. ايه، انا المكسيك مليحه، شوف، كاين المكسيك وكاين كوستاريكا وهادو والبرازيل والارجنتين، هادو الاربعة اللي مازالوا فيهم الوراقي. البيرو دوك 4 سنين بالزواج مع ال trámite تروح ل5 سنين ونص، بزاف. الشيلي 10 سنين نساء، كولومبيا 5 سنين، فنزويلا ما فيهاش، بوليفيا ما فيهاش، الاكوادور ما فيهاش، سورينام ما فيهاش، غوايانا الفرنسية ما يجيو غير السوريين والفلسطينيين يديروا اللجوء تما. بقات المكسيك، كوستاريكا والارجنتين والبرازيل، البرازيل هي اللي مليحة فيهم. معليش سامحني دقيقه، دركا معنا هنا شباب جزائري، كاين اللي يحب يحرق. احنا ديما نقول لهم ما تحرقوش، لا تموتوا وتبكيوا اميماتكم وتبكيوا والديكم معايا. اللي عنده البركة هذيك تاع 60 مليون و70 مليون، واللي عنده البركة تاع 200 مليون تاع السريع، ويجيو لفرنسا يقعدوا 10 سنين بلا كوارت، 5 سنين، 8 سنين، 10 سنين، 15 سنه، في الانجليز الناس 20 سنه. واش تنصحهم خويا؟ واش تنصحهم يديروا بالبركة تاع 70 مليون؟ يلا تفضل. نصح. نحكي لكم على واحد الصديق الصغير جزائري في البرازيل، السيد علي، عيط لي وانا هنا في البيرو، قال لي السلام عليكم خويا، مع معرفة خير، انا شفت الفيديو تاعك عجبوني. قال لي في عمر 20 سنة نعرف وحده برازيليه، 20 سنة في عمره، نتمنى نطلعوا معاه بعد يحكي لك القصة تاعو، نجيبو يطلع يحكي مع البرازيل. شوف، دار فيزا البرازيل ما عطاوش، دار فيزا تاع فنزويلا، جا فنزويلا، دخل البرازيل، دار اللجوء، تزوج، عام ونص دا ال passeport تاع البرازيل. وتلاقينا في باري انا وياه، احتفلنا انا وياه، عام ونص داه، عام ونص. الصغير جزائري في البرازيل في عمره 20 سنه، تخيل، جا تزوج بوحده في الامازون وتزوج وساكريفه مع انسانه شوية صعاب، وتحمل ودا ال passeport وقلع، او دوكا طلع هابط لباري، ما خلى حتى بلاد، لا انجليز، باري، passeport تاع البرازيل. وصغير في عمره دوك 22 سنة في عمره، الله يبارك. هذاك مشى بالنصيحة نتاعي. معليش، انصحهم، الله يسترك، انصح لي الاولاد، احنا ضد الحرقة اللي هنايا. والله يا خوتي، نهار اسلام باكا وحرقوا على بال، والله نهار توصلوا لباري واوروبا، والله ما تستاهل طيش 200 مليون على جالها الصراحه. حاول كون ذكي خويا، يجي للبرازيل، المكسيك، كوستاريكا، صبر اخويا عامين، 3 سنين، 3 سنين راك سياحة اخويا اسلام. الغربة هنا سياحة يا اخي، يقول لك غربه في غربتين، صح الغربة بعيده، ما كانش اسهل غربه من اللاتينو، ما يكذب عليك حتى واحد. نسا صعاب باش تلقى مراة تكمل معاها عامين، شوية صعيبه، بصح عندك الدراهم دير projet. المراة هنا تعبدك، تعبدك المراة، parce que الرجالة نتاع مش رجاله، يحبونا احنا العرب. يعني خوتي، اختك من الحرقه. قالوا لك في les commentaires هنايا، قال لك الطريقة كيفاش، اعطينا طريقه مختصره، احسن طريقه باش يروح. سامحني، تقول له par exemple تهز ال passeport تاعك تروح السفارة الفلانية او واش دير او احسن. ما كان اخويا اسلام الفيزات، ما كانش الفيزات، ما همش يمدوا الارجنتين، الارجنتين ما همش يمدوا، قاعدين يمدوا البرازيل شويه، الايامات اللي فاتوا تنفست شويه. ولكن اخويا اسلام، باش يكون في علمهم، ما يرجعوا من المطارات، او كاين الصديق رجعوا من البرازيل غير السمانه اللي فاتت. علاش؟ واش لازم يديروا باش ما يرجع؟ réservation d'hôtel، واش لازم يدير؟ لا لا، هو غلط، ما جاش مع الدراهم، جا مع غير carte visa، رجعوه. كاين رجعوا من فنزويلا بزاف نعرفهم، كاين رجعوا من l'Équateur، رجعوا من كولومبيا، surtout كولومبيا درك مستحيل تركب ليها. من تركيا يقول لك ارجع، ما يخليكش. المشكلة في المطارات، ما يخليكش تخرج من الجزائر. خوت، نعطيونا شوية كبيس بارك الله فيكم، باش ما يطيح لنا، باش ما يتبلوك لناش او قال لك ال live. صديق، او قال لك قلب صديق هنا اشتراك. اسمه كاين partage. صديق هنا، او قال لك الصديق مراد عنده بيس مرته خوتنا كولومبيا. العزاز، نعطيكم في احسن محتوى. هي اخويا اسلام، بس نحكي لك، انا كي رحت لاوروبا او ماشي مهبول نخلي اوروبا ونرجع لبيرو. اخويا اسلام، انا نخدم هنا مدرب في القسم إيه، هذا الاول. هو السؤال. علاش أخويا خليت إسلام. اوروبا ورحت للبيرو؟ هذا سؤال مليح. او كتجي لهنا تلقى الجزائري عنده 16 سنه، 15 سنه، مغربي عنده 20 سنة عايش هنا وراح لاوروبا، يقول لك انا ما بدل. اخويا اسلام، العرب هنا كاع خدامين عند رواحهم، ما كاينش واحد خدام عند واحد. كاين جزائريين في البيرو حبيبي. كاين في ليما، كاين هنا في اريكيبا. منين انا بعيد على ليما 1000 كيلو، كاين زوج جزائريين هنا، واحد من جيجل ancien عليا عنده 10 سنين هنا، وواحد من العاصمه. ما كاينش مغاربة ثاني، مغاربة قلال. حنا في المدينة هذه كاين واحد 20 عربي، كاع خدامين عند رواحهم. اغنى الاغنياء في امريكا اللاتينيه، اللبنانيين، الفلسطينيين، ما يحلبوكش، انسى يهضر معاك. السلام عليكم ما يرداش عليك. الفلسطينيين؟ والله ما يهضر معاك، انا صرات لي. حنا ثاني هنا شفناهم في اوروبا، ما يحبوناش وما يحبوش يقولوا لنا السلام. حنا انا شفناهم. تلونسيت في البالون، ديت ال CV تاعي للمراه، قلت لها روح ديه لي l'équipe تاع واحد l'équipe اخويا اسلام تلعب في الدرجة الاولى في المدينة نتاعنا. قلت لها نبدل معاهم، طيشوا لي ال CV. الرئيس تاعهم فلسطيني، يعني المهم يشوفوا عربي جزائري، المهم يفرح بيا. ال CV تاعي قال لي عساسه وطيه، قال لي قال لي اطيشوا direct هكذا. بعد اخويا قلت معليش. ايه، قلت لك امريكا اللاتينية اخويا اسلام، كاين ناس عايشين في البرازيل 6 سنين، 7 سنين، 8 سنين، راح لاوروبا ورجع. اخويا اسلام، حي شوف. انت اسمع، اسمح لي، اسمح، انت شخصيا علاش ما قعدتش في اوروبا ورحت للبيرو؟ pourtant تقدر تعيش في اوروبا بال passeport rouge تاعك، علاش؟ اخويا اسلام، انا اول حاجة الخدمة تاعي هنا، الخدمة تاعي مليحه. تسمى تلعب مثلا واحد يخدم في برشلونة مدرب، مستحيل يخلي خدمة تاع برشلونة ويروح لاوروبا مثلا لفرنسا مثلا، يبدل يخدم في serveur ولا يخدم في كاش خدمة واحدة اخرى ولا يرجع يخدم manœuvrier. انا خدمت حياتي كاع manœuvrier، ما عادش نخلي خدمتي مدرب ونروح لاوروبا نتمرمد. انا كنت حاب نريح في اسبانيا على جال الاوراق نتاعها، parce que هذاك المقاول طمعني، اروح ندير لك الاقامة وريحنا وهذه طمعني. قلت انا خويا اسلام ريحنا في البيرو، نهار نلقى خيط في اسبانيا صحيح نهبط لاسبانيا، نهبط طريق الكوارتا وتعرف، بصح لازم بدراهمي، ماشي نهبط نكون عبء على الناس. ما نقولوا كل واحد ظروفه في اوروبا، ماشي الناس كاع لاباس بهم. ايه، هنا اخويا اسلام هنا تعيش مرتاح. شوف اريكيبا اللي راني عايش فيها، الثلج يطيح على الجبل، المدينة الشتاء، البحر هنا تحتنا الصيف، مدينة دورنا نشوفوا الكاميرا، نشوفوها في البلاصة اللي راك فيها، نشوفوا كاين النظافة ولا ام قاري في الطوموبيل شتا يطيح، ام قاري في دورنا نشوفوك. هاي شتا يطيح، ما او كان خرج من المدينة تاع اوروبا ولا لا؟ ايه، مدريد مخدومة كما اريكيبا، مدريد مخدومه. هي سامحني، هي مثلا جميلة على تونس، الجزائر، جميلة على المدن هذوما تاعنا؟ هذه اريكيبا اللي ساكن فيها تعتبر اجمل المدن في امريكا اللاتينية وقديمه، خدموها espagnol في 1540. هاي مدينة اسبانية اللي ساكن فيها انا، المعمار اسباني photocopie، la plaza، عندهم cathédrale، اكبر cathédrale في امريكا اللاتينيه، عندهم تاريخ كبير صراحه. هذه المدينة رانا فيها، هاي كتبوا الاصدقاء اريكيبا تخرج لهم. هذه اخويا اسلام. المهم انا عانيت وتمرمت، وكاين ناس درك يبعثوا لي يزعفوا كي ما ردتش عليه. مثلا يقول لي خويا كيفاش نجي للبيرو؟ نوري له، كاين ناس حاطين فيا جابوني لهنا ولقيت ال passeport. لازم تتعب، لازم تكافح، تصبر، تعرف. وما حاطينها روحوا شغل يشوفك هكا يقول لك هو فراها، ما يشوفوش التاريخ نتاعي، parce que انا حكيت حكايتي موالف مع جلال تاع روسيا، ما يعرفوهاش. كاين ناس حاطيني جيت من الجزائر البيرو direct، او تمرمت وخسرت والحمد لله عانيت والحمد لله. اخويا العزيز اللي كتب لي فلسطين الشهداء، فلسطين الشهداء، والله يرحم الشهداء، وحنا مع الشهداء. واسمعوا، الشهداء والشهيد مذكور في القران، واللي ما يحب الشهيد ولا يسب شهيد راهو شغل تعدى على القران، لانه الشهيد راهو مذكور في القران. ولكن فلسطين الاحياء في اوروبا شفناهم مش ناس ملاح خويا. هما اصلا ناكرين اصلهم. اخويا اسلام، l'équipe تاع اخويا اسلام، l'équipe تاع البالو هنا، l'équipe تاع البالو، انا التريكو تاع l'équipe nationale تاعي فيه ال drapeau تاع فلسطين. l'équipe تاع الفلسطيني jamais داروا اسمو حداد ولا حطوا الدرابوات، jamais jamais jamais. الفلسطيني تذكر فلسطين في الستاد. كي صرا الزلزال في اسبانيا ولا الفيضانات داروا دقيقة صمت زمان على تاع فالنسيا. غطني على بالك، قلت على فلسطين ما دارش على دقيقة صمت. ها président عندهم les casinos، عندهم اودي اغنى الاغنياء، منين اللي نهضر؟ اغنى الاغنياء في الامريكان هما، وهنايا في اسبانيا وفي فرنسا شفتهم ما يحبوناش. احنا نهضروا لكم، شوف، احنا رانا نهضروا لكم وش شافت العوينة هذه، العين هذه وش شافت. احنا الناس اللي يسافروا اسمع من عنده. انت ممكن ما سافرتش اخي، قاعد تشوف في les vidéos. من شوف فلسطين الشهداء، الجزائر عندنا الشهداء، واللي ما ياكلوش قلبه على الولاد الصغار اللي قاعدين يموتوا في فلسطين ماهوش بنادم. ولكن خويا، فلسطين الاحياء ما درنا والو، اللي في اوروبا ما درنا والو. ايه، نحكي لك هذه. انا غزة وفقط. اسمع. غزه، oui. ايه، كي صارت الحرب في غزه، الحرب في غزه، ربي يرحم الشهداء، في اريكيبا كاين هذاك الهنود الحمر يحبوا غزه، كل يوم يديروا مسيره عليها، ولا فلسطيني معاهم، غير تاع السكان الاصليين الهنود الحمر، الزواوله مساكن معبيين ال drapeau تاع فلسطين، ماشيين كل ليله. اقسم بالله، اقسم، شوف، ما كانش دولة واقفة معاهم كي اسبانيا. على بالكم تمشي فيها تلقى les Espagnols معلقين drapeau ات في التيق. دولة اسبانيا واقفة معاهم 100%. يديروا في المظاهرات les Espagnols، تلقى فلسطينيين جاي فايتين هيك، ما يديروا معاهم والو، ما يهزوا. نحكي لك اخويا اسلام، اخويا اسلام، زيدوا نعطيو ناس. انا رحت لدبي وشتهم. نعطيو نصيحة للبنات الجزائريات نتاعنا، المراة الجزائرية الشريفه، او ما كاش اللي يهزك، او ما كاش اللي يهزك من ولد بلادك الفلسطيني ويشوفك اداه جنسية فقط. والله بعيني يلعبوا بهم، والله يلعبوا بهم، والله يستغلوا الطيبه. حنا ناس ملاح، على بالك حنا الجزائريين ما كاش حن شعب كما حنا حنان، ويستغلوا المراة نتاعنا الفلسطينيين النسوانيين من الاخر. يستغلوا في النساء تاعنا في دبي خويا. ودي ما كان نحكي في ال live كوبوي هنا. والله والله شفت العجب اخويا اسلام، والله قلبي وجعني. والله انا رحت لدبي اربع مرات وعلى بالي وعشت فيها، كل مرة ريح شهر ونحتك مع الناس. شفت العجب، يعني حكاية طويله، استغلال تام كما نقولوا. خوتنا بدلوا الموضوع او تيك توك او déjà بعث لي واحد الحاجة وجانا signal. تكبيس، partage، بارك الله فيكم. ما يحبوش نهضروا الهضرات هذه. تحيه. في الغربة، في الغربة انا خويا اسلام عشت في روسيا مع المغاربه، عشت في بوليفيا مع المغربي، في البيرو مع المغاربه. المغاربة خويا، خلينا من الامور السياسيه، ربي يصلح الحوال وربي يالف القلوب، على بالنا كلش، ولكن المغربي هو اللي ما يظلمكش في الغربه. كريمو. المغاربة ما اللي ناس ملاح معنا في الغربه. المغاربة نعم الناس كما حنا، شغل لهجه كيف كيف. المصري تريح معاه تهضر معاه باللهجة تاعنا يقول لك انت مش عربي. هي مانيش عربي، normal، مانيش عربي، يعني امازيغي، معليش. يا شغل ماذا به تعوج معاه تهضر باش يفهم. المغاربة jamais راني مشكل معاهم انا. المهم شوف. خوتنا العزاز، نصيحة ثاني، كي تهضروا مع العرب، كي تلاقاو العرب، اهضروا باللهجة الجزائريه، حنا نفهموهم ما يفهموناش. نهضر باللهجة تاعي وتفهمني، ما تفهمنيش ما نبدلش اللهجة تاعي. الجزائري كي يوقف قدام كاميرا ولا يبدا يبسط في اللهجة تاعو، non، jamais. اهضر باللهجة تاعك معاه، فهم فهم، ما فهمش يروح يتعلم. نقطه، رجع للسطر. عندنا هوية وعندنا الدرجة تاعنا ونعتزوا بها، وحنا شمال افريقيا هك. تتعلم اللهجة تاعي مرحبا بك، ما تتعلمش اللهجة تاعي انا ما نبسطش اللهجة تاعي، يطلع معايا ما نبسطش، ما نعرفش نهضر كيفك انت. من الاخر من الاخر. اللي يقول لك انتم، واللي يقول لنا انتم بربر، قول له معليش، حنا امازيغ، امازيغ ونفتخروا. من الاخر تزم معاهم هكا يعايرونا، يقول لك انتم بربر زعما. هذه هوية تاعك ولد عمي، اللهجة تاعك الهوية تاعك. هذه هي. كيما انا ولد مدينة عين البيضاء، ماني نهضر، ما زلت نهضر بمدينة عين البيضاء، malgré اني اختلطت مع الاجناس، خلطت مع الوهراني، سطايفي، l'Algérois، بصح هويتي هي اللهجة تاعي، هويتي ما نقدرش نبدلها انايا، ما نبدلهاش باش نرضيك، ما نرضي حتى واحد. اللهجة تاعي. اخويا اسلام، نزيد نحكي في الموضوع تاع امريكا اللاتينيه. كاين بزاف جزائريين هنا ناجحين. كاين واحد الجزائري بس عنده usine تاع la crème هنا في ليما في البيرو، عنده شركة brand باسمه ما شاء الله. كاين بزاف ناجحين في الارجنتين، كاين في بوليفيا، في لاباز، كاين في شيلي، كاين بزاف جزائريين ناجحين دايروا دراهم ودايرين اسم هنا كما نقولوا. كاين في البرازيل بزاف نعرفهم. ايه، وكاين ناس بزاف يقولوا لي حمزة واش راك داير في البيرو، روح لاوروبا، اوروبا مليحة على بالنا. بصح انا شفت خويا اسلام، انا ما عنديش métier، واش راح نخدم في اوروبا مثلا؟ واش راح نخدم؟ ما يقدرش نروح نخدم في restaurant، نخلي خدمتي مدرب هنا. الله انت تقدر، انت نقول لكم تقدر، نعطيك نصيحه. انت تقدر تهز المراة تاعك والطفل تاعك. يا خويا اسلام، المراة تاعي اسمعني اسمعني. اخويا اسلام، المراة تاعي انا الطفلة ولدت البارح، زادت عندي طفله، ربي يحفظها لي، سميتها اميره. ربي يبارك، ربي يبارك. انا المراة تاعي كنا مبروغرامين نهبط على اسبانيا تولد زعما. اسبانيا عام تهز وراقيك انت يا عام. واش صرا لي؟ المراة تاعي تخدم في الوزاره، وزارة المراة، او تعرف الوزارة هنا، تخيل تعبي واحد وزير في الجزائر تقول له روح لاسبانيا يقول لك ريح، راك مليح في البيرو، المراة تخدم في الوزارة راك مليح في البيرو. ها نحكي لك، عيطت لصاحبتها محاميه، عندها صاحبتها كانت تخدم معاها محاميه هنا، fiscalía تاع ministerio de mujer. واش قالت لها؟ قالت لها انا نخدم فوق دوميناج في اسبانيا. قالت لها بعد ما كانت تخدم محاميه هنا، محاميه خويا اسلام هنا، وكما ال président تحكي معاه بالدراهم ما يحكيش معاك. قالت لها ما تجيش، قالت لها ما تجيش، قالت لها ما اختك ما تجيش ويطولوا عليك عام وهذه وتخسر الخدمة نتاعك، والخدمة نتاعك مليحة في البيرو. ما حبيتش تهبط. قلت لها الله يسهل. قالت لي تحب تروح روح انت، قالت لي روح على روحك، بصح كيفاش راح تسوي الوضعية وحدك؟ انا حبيت بالطفيله هذه زعما ما كتبش ربي، مازال الحال، مازال. والله يا خويا شوف، انا وجهه النظر تاعي فيك، انا كنت نشوفك في الفيسبوك والاخر، والله وفي وجهك باين انسان متربي وناس ملاح، وانا عجبتني كي حققت الحلم تاعك واحد النهار نعت ال passeport تاعك. شفت الفيديو هذاك، قصة نجاح، قصة كفاح، حنا نقدروا قصة الكفاح. هذا exemple خاطيه يهزوه هذا الطفل هذا، هذا الشاب هذايا exemple، هذا مثال الانسان محارب اللي عنده هدف وحارب عليه وطاحت به وضحكوا عليه الناس وتنمروا عليه الناس وسبوه الناس. ولكن نعطيك نصيحة برك خوتي، هذا message لجمهور الفيسبوك، ابشع جمهور في التاريخ الجزائري هو جمهور الفيسبوك. والله يا خويا اسلام على كوباري الصفحة تاعي. إيه، على الفيسبوك. اخويا اسلام، واحد بعث لي، واحد جيجلي ولد بلادي بعث لي قال لي حمزة ماكش تحلب واش بيك وهذه، وانا الصفحة بلوكوها لي، ما نقدرش نرد على ميسنجر. طيح لي كي نحاول العقوبه، بعث له قلت له على طيحت لي، عاود طيح لي، طيحت له، قلت له نجي نجي ندير فيك وندير فيك. راه ال capture d'écran سينيالاني، قال لك فيسبوك انت تهدد الاخرين، ما على باليش غلقوا لي الصفحه فيها 240 الف وفيها فيديوهات. اما لا اصبر، شوف نقول خويا، كاين واحد الشخص اتصل بيا قال لي خويا معليش نحط الفيديو تاعك، و normalement هنا دار صفحة في الفيسبوك اسمها الجديد. الجديد. الجديد ولا normalement الجديد essentiel، دار الصفحة هذيك عاد يحط فيها الفيديوهات، طلعت له الصفحة هذيك قريب 200 K. على بالك دخلت les commentaires واحد وشي الناس يحسبوا فيا انا هو مول الصفحة parce que كلش فيها انا. او شفت الفيديوهات. شفتها من الفيديوهات هذو. ولا انا نهار ديت اخويا سليم، نهار ديت ال passeport تاعي، اسمع نحكي لك، نهار ديت ال passeport درت سيلفي، قلت الحمد لله تحقق الحلم تاعي والتعب راح وهذه. عباو الصفحة تاع الجزائر كاع ال passeport تاعي، قال لك الجزائري هذا عايش في بيرو دا passeport ويعتبر اقوى جواز السفر في العالم. يا دخلت les commentaires نحشم، وليت نحشم، طيحوا لي، يسبوا فيا، يعايروا. حبس والله دقيقة برك. واحد واش كتب لي في ال commentaire، واحد الكهل، انا مداير واحد الشخص قاعد يحكي في حكايته، قال لي نتمناك، اقسم بالله يا خوتي، قال لي نتمنى لك السرطان. وانا ايه انا طيحوا لك نحط النواظر، انا الفيديو تاعي كاع ندير بالنواظر اخويا اسلام parce que الشمس نتمنى لك السرطان. ايه واحد قال لي انت متكبر، واحد بعث لي قال لي انت متكبر، قلت له علاه متكبر؟ قال لي انت دير نواظر. اخويا النواظر هنا يحطوا الناس من الشمس اخويا، مانيش نهاوني بنا نواظر. والله الشعب تاعنا يشوفك بالنواظر يقول لكم متكبر، يسبوا لي في يما. ايه ودي انا تغيظني اخويا اسلام. انا نصيحة لكم برك، نصيحه، اللي حاب يحبس les réseaux sociaux يدخل فيسبوك، اللي حاب. هاو انا نحكي لك اخويا اسلام، نحكي لك. اسمع هذاك، ادخل فيسبوك. اسمع، اصغر جزائري في البرازيل سيد علي فتح قناة في اليوتيوب يوري للشبيبه باش يجوا للبرازيل يديروا كما دار هو، باش يوري الناس. طاحوا يسبوا فيه. واش دار باباه عمي سمير؟ ولا يدخل لكم يدار معاهم، طيحهم يطيحوا له. واش دار الطفل؟ قلت له copier عليك مواقع التواصل الاجتماعي، روح دير ال passeport تاعك وعيش حياتك. اسمع النصيحة تاعي، قلت انت صغير اسمع النصيحه. طفى الفيسبوك، تيك توك، ولاو ما يحوسوا عليه وين راهو هذاك السيد عليه، حتى خرج لهم معي في باريس ذاك النهار، حتى ولاو يبعثوا لي حمزة داك دار ال passeport. قلت لهم دار ال passeport، كنتوا تسبوا فيه تعايروا في طفل صغير 20 سنه، ما رحموش. ما يرحمكش في الفيسبوك، ما يرحمكش في الفيسبوك. شوفوا شوف في مكه، في فيديو في مكة يطيح لك بامك في الفيسبوك، فيديو في مكة انت في مكة تصلي يطيح لك بامك، هذا هو الفيسبوك. واحد بعث لي جيجلي، واحد جيجلي قال لي، وبعث لي قال لي كي تجي نقطعك، بعث له privé، قلت له علاش تقطعني؟ قال لي انت سبيتني. قلت له كيفاش سبيتك وانا والله ما نعرفك؟ اخويا اسلام يهبطوا عليك واحد الناس والله ما تعرفهم، صفحة فيها 240 K، كيفاش نعرفك انا وسبيتك؟ قال لي سبيتني في الفيديو تاع الطوموبيلات، parce que انا ندير في les vidéos تاع الطوموبيلات من داك. قلت له ودي راك غلط، راك مريض، يسبك بلا فايده. درت واحد الفيديو حبيبي، درت واحد الفيديو تاع ال passeport الجزائري، قلت له طلبت من سيادة الرئيس، قلت له سيادة الرئيس راك عطيت اوامر، ولكن هما لهنا مش قاعدين يعطيونا في ال passeport، ومن هنا ورانا ضعنا والشباب ضاع، ولاد كرام ضاعوا. سيادة الرئيس، سيادة الرئيس اوقف معنا وعطينا ال passeport تاعنا. الطفل هذاك هزه حطها في فيسبوك، كنت خليتها ندخل نقراش، دخلت نقرا شي علاش واش درك حبيتوا ال passeport؟ انت حركي بعت بلادك رحت لاوروبا، درك تحب ال passeport؟ ما كاش ال passeport. إيه واحد قال لي واحد نهار ديت ال passeport، اخويا اسلام، انا ايه اسمع، كي ندخل الناس في الاسلام ما يجيش يكومونتيو، ومن بعد يجي واش يقول لك؟ انا جاو العلماء تاع اندونيسيا، العلماء جاو لهنا البيرو، وديت لهم وحده عرفتها هكا بالزهر، قالت لي حابة ندخل في الاسلام، ديتها الجامع ومركوني في السجن تاعهم بلي هذا الانسان ودخل في الاسلام، ومركوني السجل تاع ماليزيا تاع العلماء المسلمين، تاع الجمعية تاع المسلمين. من بعد قلت له الشيخ، قلت له الشيخ انا راني عايش هنا. نصلي وانا نصلي بهم في الجامع في رمضان، ما كانش اللي يصلي بينا، المغربي ما يجيش، الامام اسمه ما قعدش يخدم، انا نصلي بهم في رمضان. قلت له الشيخ est-ce que، وجاو عندي تاع باريس، مسجد باريس، جاو عندنا لهنا. اخويا اسلام، الناس يتكافح باش تنشر في الاسلام هنا، يكافحوا، يخلصوا في الدراهم. قلت له الشيخ est-ce que حرام نعيش بلاد الكفار؟ قال لي يا اخي هذه ارض الله، قال لي انت راك عايش في ارض الله. قال لي وشكون قال لك؟ قلت لهم يقولوا حرام وهذه. قال لي هذوك الناس ما حابينش الدين ينتشر، كما الشيخ زاكو قال لك حرام تعيش بلاد الكفار، كيفاش راح ينتشر الدين؟ انا دخلت خمسة في الاسلام، كون ما جيش لهنا وين يعرفوا الدين الاسلامي؟ حنا رانا سبب. والله الا برافو، شوف عطاتني واحد الجواب، والله عطاتني. اخويا اسلام، تاع ماليزيا وتاع باريس، تاع مسجد باريس نشاهدين. قلت له الشيخ est-ce que حرام عليا نعيش هنا؟ الى حرام اخويا نروحوا. قال لي اتقي الله، قال لي انتم راكم تساهموا في نشر الاسلام، وبلا بكم ما ينتشرش الاسلام. قال لي الاسلام راح ينتشر بالهجرة والافعال نتاعكم والاخلاق، و c'est vrai. انا وكاين واحد كولومبي لي مثلا ندير الجامع وابنه ان شاء الله ندير الجامع. اخويا بيحب نصرفق له، اصبر، بسم الله الرحمن الرحيم، جبت السيرة تاع خونا هذاك راح الضوء. انا اخويا اسلام، انا الحمد لله، انا ارض الله الواسعه، كاين مساجد اخويا اسلام. اصبر نكرمك، اصبر نكرمك. ربي يحفظك. كيفاش ينتشر صح الدين الاسلامي يكون حنا ما نعيشوش في البلدان؟ نعطيك معلومة اخويا اسلام، نعطيك معلومه، نعطيك معلومه. كاينه قبيلة في البرازيل، في البيرو، في ايكيتوس، كاين مسجد فيها، في الامازون كاين مسجد. منين جا الاسلام؟ منين جا الاسلام؟ الناس مهاجرين، مهاجرين، الناس تكافح. الباكستان، اسمع، الباكستانيين لما يحطوا الاوراق يا خويا اسلام، شنو نوريلك، الباكستانيين يكسبوا الاوراق، يكسبوا الدين الاسلامي والتعريف تاعو، ويروحوا la plaza يوزعوا للناس. من ذاك يصيدوا واحد يجيبوه للجامع يدخل في الاسلام. اه والله العظيم، الناس يتكافح، الناس ينتشر في الدين. باش راح ينتشر الدين؟ الدين ما راحش ينتشر بالتيك توك هذا، ينتشر بالهجره. انا دخلت المراه امها وواحد الصديقة والكولومبي وبنو، ومازال زي ان شاء الله مازال يزيدوا. كاين واحد les joueurs يلعبوا معاي تاع 16 سنه، ونشوف فيهم راح اللحم او نشوف فيهم او جا رمضان بالك. اقسم بالله، الله اكبر، واش قال السيد هذا، الشخص هذا، برافو عليه. انا اخويا اسلام، انا الحمد لله، انا شاورت العلماء تاع الصح. انا قلت له والله العظيم ربي وشاهد، رانا في العواشر تاع رمضان. قلت له الشيخ الا كان حرام، قال لي اتقي الله، قال لي انتم راكم تساهموا في الدين الاسلامي، قال لي كون ما جيتوش انتم هنايا كاين الجامع؟ قلت له ما كانش. قال لي ما لا، اتقي الله، قال لي هذوك الناس راهم ما يحبوش الدين. درتوا ال record باش يشوفوا حبيبنا، ديروا ال record هذا، ريكورديوه كامل. Record. خويا سؤال ليك، عاود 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 باش يعاود يخرج ال record. اسلام. عاود لي الجملة اللي قلتها باش يخرج ال record. خويا العزيز، على اسمح لي، واش رايك في الهجرة الى بلاد الكفر؟ حنايا كي نهاجروا الى بلاد الكفر هذه، واش قالوا لك العلماء؟ اخويا اسلام، انا سقيت العلماء تاع ماليزيا وربي شاهد، رانا في العواشر وديت لهم وحده دخلتها في الاسلام. الفيديو في اليوتيوب، اللي يحب يشوف فيديو في اليوتيوب، دخلوا الجزائري في دوت البيرو تلقاوه. قلت له الشيخ est-ce que حرام علينا نعيشوا هنايا كما يقولوا؟ parce que كومونطاو لي الناس، قالوا لي حرام الهجرة بلاد كفار وهادي وتحشر معاهم. قال لي الشيخ هادو الناس راهم ضد الدين، ما حابينش الاسلام ينتشر. باش ينتشر الاسلام؟ بكري انتشر بالفتوحات الاسلامية والهجره، درك حنا ثاني ينتشر بالهجره. بريطانيا فيها شحال، ماشي بريطانيا، روسيا. خويا اسلام، كنت في موسكو، والله العظيم يوم الجمعة حبا وين تصلي، ما كاينش بلاصة في الجامعة تاع موسكو. باش ينتشر الدين؟ بالاسلام، بالهجره. شحال دخلت انت لواحد الاسلام في دولة البيرو، في بلاد الكفار؟ دخلت خمسة ومازالوا جايين ان شاء الله، الضربة القضية جاية ان شاء الله الايامات هادو. وكيفاش يتبنى جامع في البلدان هذو كون حنا ما نهاجروش؟ كيفاش يتبناو جموع؟ كيفاش ننشروا الاسلام؟ كيفاش نبينوا لهم باللي حنا مسلمين، هاو طبايعنا، هاو خصالنا، هاو كيف باش نكونوا حنا قدوة ليهم باش يتبعونا؟ وقال لك صديق في ال commentaire، قال لك الاسلام ينتشر بالتجاره. نعم، الباكستان هنا كاع تجار. الباكستان اخويا اسلام احن شعب ويحب الاسلام كما الباكستان ما شفتوش. اعقل شعب في العالم. اخويا شوف، الجامع يجيبوا في رمضان فطروا تما، انا نصلي بهم، وكاين الفيديو وحطهم نصلي بهم. ما يقول لك انت هكذا، mais غير تسمع غير، وقاريين اطباء وكما نقولوا لاباس بهم، عندهم هنا business تاع الفضه. الجامع كل يوم يشريوا الحجابات باطل، الخمارات، يدعموا في المسلمات، parce que هنا الطبقة الهشه هما اللي مسلمين، الفقراء تاع البيرو هما اللي يدخلوا في الاسلام بزاف. الناس يدعموا، وكي ما يجيش واحد يروح لعنده يسقسيو عليه. انا ثاني ما رحت للجامعة خطريفات كيصرا لي مشاكل، عيطوا حوس عليا واحد باكستاني الطبيب، حوس عليا، جاني حتى لهنا، قال لي حمزة واش بيك وهذه نعالجوا المشكل هذاك. حكيت له، قلت له صراو لي مشاكل. قال لي، قلت له كاين واحد المسلمات صراو لهم مشاكل مع العرب من قبل، حطوها عليا وفرينا المشكل هذاك والحمد لله. يعني الاسلام راه ينتشر بالهجرة يعني، وهذو الناس اللي يقول لك ما تهاجروش بلاد الكفار ويلح فيك مع راسك، ما هذه ارض الله الواسعة اخويا اسلام. انا في الامازون عايش، هذه ارض الكفار، ارض ربي الامازون. ارض الله سبحانه وتعالى. ارض الله سبحانه وتعالى. ربي سبحانه في القران واش قال؟ ايه قرانيه، ايه قرانيه. ربي سبحانه في القرآن في آية قرآنية وجل: خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. بارك الله فيك. للتعارفوا. ما قالناش ربي سبحانه في القرآن وخلقناكم شعوبا وقبائل مسلمين للتعارفوا. قالنا ربي سبحانه خلقناكم شعوبا وقبائل للتعارفوا. بارك الله فيك. ربي سبحانه في القرآن. أنا ما يجيش واحد TikToker يحرم لي ويحلل لي في التيك توك. بارك الله فيك، الهضرة ميدان. حلل لي ما تحرم لي في التيك توك. خويا اسلام. كاين القرآن. الناس نقطة رجع السطر. الناس يدفع ملايين الدولارات من ماليزيا واندونيسيا باش يجيو ينشروا الدين هنا. من داك يجيو ال groupe هذوك، يجيو مسلمين من جامعه لجامعه، يبداوها من المكسيك ويهبطوا على بال من الاصدقاء يجيو لهنا. كاينه ثاني ايه قرانية اذا ما كذبنيش ربي سبحانه، اذا ما غلطتش، ارض الله واسعة فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. لا، وقال لك الم تكن ارض الله واسعة وتهاجروا فيها. ارض الله الواسعه. انا الحمد لله. ارض ربي سبحانه. ها. يجي انايا واحد jamais خرج من ولايته ولا jamais خرج من بلادو، ما شافت عينه، ما خالط، ما احتك بشعوب، ما عنده ثقافه. ثقافة هي دراسة قراوها الالف والباء والتاء. يجي يحلل ويحرم. non jamais خويا، اخرج شوف بعينك، شوف بعينك وتثقف وتحلب وتمتع وشوف شوف شعوب وقبائل اللي قال لك عليهم ربي سبحانه في القران. قال لك روح خلقناكم شعوبا قبائل للتعارفوا في ارض الله. ومن بعد الاختلاط هذاك وتشوف الشعوب والقبائل، ارجع اعطيني نصيحة نسمعك. بصح انت ما شفت عينك، ما سمعت وذنك، قراوك بالالف والباء والتاء. انا القران، انا العلماء. واش قال ربي سبحانه في القران؟ ايه، اسمح لي. اخويا اسلام، شحال اسبانيا يا اخي، بلاد الاندلس، اسبانيا كانت دولة مسلمه، دولة مسلمة اسبانيا، بلاد الاندلس. شداك نهار واحد عايش اسبانيا، قال له يعلق commenter له، يقولوا له حرام الهجرة ليها. قلت له يا اخي بلاد الاندلس. انا commentit لواحد، قلت له يا اخي بلاد الاندلس. قال لي كانت بكري، كانت بكري. والله العظيم حاطين الدين اخويا اسلام، كاين ناس حاطين الاسلام غير في الجزائر، في الجزائر برك الاسلام. ايه، تاعو الاسلام تاعو كيما يحب هو. والله العظيم حيروني. انا يقول لك هنا في اخويا اسلام، هنا في البرازيل كاين 15 مليون لبناني في البرازيل، الملايين العرب هنا في امريكا اللاتينية كاين المساجد. شو كاين في البيرو، كاين في ليما زوج مساجد ولا ثلاثة في ليما، والله ما على بالي شحال من جامع كاين. في الحدود تاع الشيلي، في اقصى اخر نقطة في العالم، كاين اجمل مسجد في امريكا اللاتينية حاطينه تما، والامام تاعو يماني. اسمح لي دقيقة برك، كون تبعوا هذوما اللي يقول لك الهجرة الى بلاد الكفر حرام، كون تبعوه الدين يحبس، الدين يحبس. يحبس الدين يحبس. عندنا مليار ونص مسلم، تبقى في مليار ونص. انتم اعداء انتشار الدين، ما تحبوش الدين الاسلامي ينتشر. نقطة رجع للسطر. هذيك هي. وكاينه حاجة اخرى باش قالها لي الماليزي، قال لي ها، قالها لي الماليزي اخويا اسلام، قال لي الماليزي هادو الناس اللي يقول لك هكذا، قال لي هادو الناس راه ما نقولش، ما نذكرش المنهج نتاعهم، بصح قال لي هادو الناس راهم ضد انتشار الدين. جابوا احاديث بكري، قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك لا يجوز الهجرة بلاد الكفار. هذيك في وقت الحرب، قال ما تروحوش من الكفار باش ما تموتوش في وسطهم. هذا ما كان ماشي دركا في الزمان تاعنا هذا. هذيك في الحرب، في غزوة احد وغزوة بدر، كانوا العرب تما المسلمين يعيشوا بيناتهم. قال لهم انا بريء من واحد يموت في وسطهم، ما نقولوا هكا. قال لي هو الشرح نتاعها. قلت له انا الشيخ اللهم زدني علما، est-ce que هنا حرام نعيش هنا؟ قال لي ماشي حرام، راك تنشر في الدين وراك تصلي. وواحد قال لي كاش ما نهار جاو لهنا الشرطة المسجد dérangeوكم، كاش ما نهار سبوك في الطريق؟ قلت لهم jamais. على الباكستاني يلبسوا اللبسه تاعهم، يتصوروا معاهم الناس، والله يتصوروا معاهم اللبسه تاع المسلمين هذيك تاع القميص. نزيد لك حاجه، نضيف حاجة برك خوتي خوتي. يعلم. كي نغلط انا انسان، ممكن اصيب وممكن اخطا، ولكن هذا رايي وما يتبدلش، واحد ما يقنعني فيه. لماذا؟ هذيك هي. انا شكون نتبع؟ نتبع البنادم ولا نتبع القران؟ القران وسنة الرسول وسنة النبي عليه الصلاة والسلام. نبداو بالقران هو الاول. القران ربي اعطانا ايه واضحة صريحه واضحه. انا مانيش لا افقه اللغة العربية الفصحى، لا افقه فيها، ولكن لغة صريحه، ايه صريحه: خلقناكم شعوبا وقبائل للتعارفوا. اروحوا انتم قولوا لنا باللي ما خلق ربي سبحانه ما درناش شعوب وقبائل للتعارفوا. تفضل اخويا. كذبنا؟ عم يتفرجوا فينا شحال، قريب 10. بالك انا مستعد ندير مناظرة مع داك الشيخ زاك ولا اسمه، هذاك الشاب زاك ولا اسمه، والله ما نعرفه. او هو اسمع، هو انسان ما شاء الله، انسان متربي. انا ندير معاه مناظره، انا ندير معاه مناظرة ونجيب له الناس. نديروا لك معاه مناظره. اه، ندير له ونجيب له الباكستاني اللي حاكم الجمعية تاع المسلمين هنا، والله يرقعوا، اقسم بالله غير يرقعوا. معليش، نديروا معاه مناظره. سحب دقيقة دقيقة باش ما نفهموناش الناس بالخطا، دقيقه. ايه، ويجبدوا la liste تاع المسلمين، دخل 1000 واحد في الاسلام. يقول له كان ما جيتش انا لهنا لامريكا اللاتينية ندخل 1000 واحد. اخويا اسلام، الناس يتكافح في السر تنشر في الدعوه، الناس يتكافح وتخسر في الملايين الدولارات. قلت لك والله انا على بالي، يعني معاهم على بالي. والله الناس تريسكي وتكافح وتسافر وتدخل في ناس الاسلام وفي رمضان اخويا اسلام، في رمضان يمدوها للناس كامل. واسمه malgré مش مسلم يخليه يدخل الجامع يشوف باش يتعلم. زمان لقيت واحد في الجامع، قلت له انت مسلم جديد؟ قال لي لا، قال لي مانيش مسلم، جيت نشوف، ودخل في الاسلام. يعني باش تشوف يحكموا، يجي الشيخ زاكو مثلا تشوف معاه هكذا يقول لك ليش جرب الكفار حرام. اخويا جيب لي ال résultat يعني تاع الهضرة هذه تاعك، est-ce que راح تنشر بها الدين؟ حبس دقيقة برك، دقيقة، نضيف لك حاجة برك. خوتنا العزاز، الشيخ زاكو باش من ماشي نظلموه يعني. نزيدوش. هو ما يجيبش شوف، اسمح لي، اسمح لي، خليني نوصل ال message برك. الشيخ زاكو انسان ما نكذبوش، انسان متخلق، متربي، علم اسلامي. ما طيحش الهضره، انسان ما شاء الله. ولكن احنا هذا نقاش في فكره، اختلاف في فكره. انا ما نكذبش عليك، اختلفت معاه في الافكار، ولكن يبقى ولد بلادي وتحياتي ليه، وما نقدروش نسيئوا ليه ولو كان بحرف، فهمت؟ اخويا، ولكن هو راهو كفرنا كامل، رجعنا احنا كفار كما هما. هذا هو المشكل. هو قال لك لا، قال لك ما تقدرش تعيش تما وانتم عايشين في تحشر معاهم. اباك اخويا اسلام، كي تروح للميركادو هنا تشري باللي انت توزن روحك، توزن روحك، ماشي هو يوزن لك. الميزان قدامك، انت توزن روحك، خلص بال carte Visa، روح تروح، ما كاين لا بائع، ما كاين لا غش، ما كاين لا. اخويا اسلام، سبحان الله، البحر تاعهم هنا رحت ليه انا وصورت فيديو، مستورين اللاتينيين هذو، الهنود الحمر مستورين، اقسم بالله راسي حبس. الفيديو تاع عندي، الناس يتابعوني على بالهم، هاي commentaire يقولوا لي حمزة وين راهم النساء على مستورين؟ قلت له هنا الناس مازال لهم ما جامش الدين اخويا اسلام، ما جامش الدين الاسلامي هنا، ما وصلهمش، جا من الاحتلال الاسباني. لازم نكونوا احنا بكثرة باش كاينين ايه، وانت دينا وانتشر في البرازيل، في الارجنتين، في باليرمو كاين مسجد كبير تما. في الشيلي، ما نحكيوش الشيلي، كاين في ايكيكي مسجد كبير. كاين في الشيلي شوف، كاين في الحدود تاع بيرو والشيلي في تاكنا كاين مسجد هايل. ومن بعد تدخل الشيلي تلقى اريكا، زيد تمشي شوية تلقى مسجد في ايكيكي، مسجد هايل. الناس تنشر في الدين وتكافح وتخلص بالدراهم، الحمد لله. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هذيك انا قلت لك، اللي يقول لي الهجرة بلاد الكفار حرام، اخويا يطلع معي يدير معي مناظره، نجيب له الناس. يا خويا، دوك نشوفوا الشيخ زاكو يطلع معك، كنت نشوفوا زاكو يطلع معك مناظره. ونجيب له، نروح للجامع، نجيب له la liste تاع المسلمين تاع البيرو كامل، ال peruanos مش العرب، نجيب له الناس اللي يدخلوا في الاسلام، نقول له يا ترى كون ما جيتش انا دخلت خمسه، عمر كي لازم حمزة دخل خمسه، احمد المغربي دخل سته، الباكستاني دخل 1200، كون ما جاوش لهنا كيفاش يدخلوا هذول الاسلام؟ الباكستاني يدخل 1200؟ لا، اكثر من 1000، مدخلين 5000، 6000 هنا والله العظيم. ايه، باش تشوف، ماشي غير في البيرو، نحكيك على امريكا اللاتينية كما نقولوا العموم الدعوه. إيه، القعده في الكرسي زي وال terrain وارض الواقع زي. جاو عندي تاع باريس، مسجد باريس، جاو عندي ورحبت بهم الجزائريين والمغاربة جاو عندي والسينيغاليين جاو عندنا للجامعة تاع اريكيبا، بيتنا تما وسهرنا وتعشينا. والله قعدوا يشكروا فينا، قالوا لنا بارك الله فيكم، راكم هنا ومازالكم محافظين على الدين وتجيبوا في الناس، parce que كاين peruanos يجيو يصليو تما يدخلوا في الدين، يدعموهم، كاش ما خصكم رانا هنا. المهم فرحوا تاع باريس، فرحوا، قالوا لي بارك الله فيكم، حنا رانا هذا الشيء شرفنا. وثاني هو الشيخ، قلت له الشيخ est-ce que حرام؟ قال لي ودي حرام كي تروح تسرق وتروح تبيع المخدرات، هذه حرام الهجرة تاعك، بصح كي تروح راك تصلي صلاتك. طالب العلم، طالب الرزق. انا رحت طالب للرزق الغربه، انا رحت الغربة طلبا للرزق. هذوك الناس اللي يبيعوا المخدرات، هذوك هما الناس اللي حرام الهجرة نتاعهم صراحه. هذه باش واحد يروح يبيع المخدرات ويسرق، اخويا ربي يهديه. انا اجتمعيني في فرنسا قلبي وجعني صراحة خويا اسلام، قلبي وجعني. انا وعمي صالح حنا درنا فيديو، هبطنا من المترو تاع بربس، خرجوا يكفروا علينا بربي سبحانه، كفروا علينا، قال لك على ولكن اللي هاجم طلبا للعلم، طلبا للرزق، الله اعلم. خوتي، انا لست فقيه في الدين وما نعرفش، ولكن انا شغل عطاني ربي. اخويا اسلام، اخويا اسلام، ايه واحد كيدخل واحد في الاسلام راهو اجر كبير عند ربي. والله قال لك احسن الاعمال كي تنشر الدين الاسلامي، الملائكه يفرحوا بك كي تدخل واحد في الاسلام. هنا واحد ما يعرفش الاسلام ويدخل قلبه ربي، هنا كيدخل مسلم او قلبه ربي يدخل، طيش الشراب، يطيش الحلوف، يطيش كلش. والله العظيم واش تم المسلمين هناك يقراوا القران، دخل جامعه كاع هما الاولين يقراوا في القران مسلمين. كاين المصحف تاع الاسبانية هنا، والله العظيم كاين ناس. خوتي العزاز، نديروا نختموها، نقولوا لزاكو باللي الاخ جزائري في دولة البيرو، كيف سماك الله؟ وقال لك حمزه. خونا حمزه. وقال لك صديق هذا ممكن جاوبني، انا بريء من كل مسلم يكون بين ظهر المشركين. هذه خويا العزيز بكري كانت في الحرب كي كانوا يديروا الغزوات كان المسلمين ما يعيشوا. لا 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 لا، قول له يجاوبني برك على الايه القرانية الصريحه: خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. اخويا اسلام، الاسلام. ربي قالنا روحوا، ربي قالنا احتكوا بالشعوب، تتقول لا. اخويا اسلام، انا المهم الحمد لله دخلت في الاسلام. وربي سبحانه راضي عليا. وهادو الناس راهم اللي يقول لك الهجرة حرام هم اعداء الدين، هما بالعاني حابين الدين يبقى غير في افريقيا، غير مرسوم في الجزائر. يحبس عندنا الدين شغل تاعنا وحدنا، ما ننشروش. المشكل تاعنا. او تدخل معاه في نقاش ساخن يسبك، ما يكملش معك في الحوار يسبك. Non، زاكو ما يسبكش. يسبك impossible، impossible. انا ماشي زاكو، انا ماشي على الشيخ زاكو، انا ماشي على الشيخ زاكو، على الناس اللي كانوا يكومونتيو اللي كي ندخل معاهم في الصراعات اللي يسبوا الشيخ زاكو. نحترمه، انا انسان قاري الشريعة الاسلاميه. اخويا انا نحكي له الهجرة تاعي كيفاش ويحكم عليا، est-ce que الهجرة تاعي حرام؟ جيت نبيع المخدرات؟ جيت نتبع النساء؟ جيت انا في حياتي ما دخلت ديسكوتاك هنا ولا تبعت نساء ولا جيت نبيع المخدرات ولا جيت نخدم على روحي، نخدم مدرب، دخلت ناس في الاسلام، الحمد لله عايش بالحلال، الحمد لله. شوف واحد واش قال لك، شوف واحد واش قال لنا، قال لك هضر هضره مليحه، صبر نعاود نرجعوا ال commentaire تاعو. او قال لك واحد الهجرة لطالب اللي متمكنين من العلم، علاه انا ماشي علم؟ والرزق والرزق التجاره. قال لك غير العلماء ينشروا الدين. لا لا خويا العزيز، رانا احنا مسلمين وكل مسلم مسؤول على الدين تاعو. يعني انت كي تلقى كيفاش تدخل واحد في الاسلام دخلو، ما تخافش، دخلو وماكش الجامع راح يعلموه. انا ما نهضرش اللغة الاسبانيه، روح للجامع يعلموه، كاين ناس مختصين. خويا حمزه، ربي يبارك فيك وربي يعطيك ما تتمنى. وليا انا نقول لك قدام الناس ليا الشرف كي طلعت مع انسان مجاهد كيما انت، محارب. يعيشك. فهمت؟ بارك الله فيك. وزدنا لينا الشرف اخويا جزائري، ما نقولوش جزائري، مسلم دخل خمسة الدين الاسلامي في دولة البيرو اللي ما فيهاش خلاص الاسلام. تحياتنا ليك، لينا الشرف. واللي ما يامنش يكتب في جوجل ولا يدخل اليوتيوب، كاينين الفيديوهات الحمد لله يعني. واش حكى كل انا شفته، انا ما نتابعوش شخص. يعني ما نشوفه. الحمد لله، حنا كما قلت حنا رانا نخدموا بالحلال. والنصيحة للشباب، ما تروحوش في البوطي، ما تطيش 200 مليون، ما تسهلهاش، لا تريسكي بحياتك على جالها. خطري فات واحد جيجلي طلع معنا في ال live معاي وقال لي راح حنا جواجي بحارة كما قالها وراح نحرق على سبته ومات ربي يرحمه، وكان معنا في ال live اللي مات ذاك النهار جيجلي، مات في هذيك الفنيدق ولا اسمها تاع المغرب. الفنيدق، بزاف بزاف اللي قاعدين يموتوا في الفنيدق بزاف. طلع معي في ال live، كان طالع معنا هنا لتحت كي كنت نطلع معي اصدقاء، قال لي انا راح نحرق تما، قلت له خطيك، قال لي راني في المغرب، قلت له ولد بلادي خطيك، ما تريسكيش الماء بارد اخويا، ربي يهديهم الشبيبه، هذه هي. اصبر تشوف دقيقة بركه، دقيقه. ربي يحفظكم خويا عبدو. نديروا حاجة مليحه، نعاودش نديروا نوصلوا واحد ال message مليح بربي ان شاء الله. ان شاء الله خويا اسلام. المهم اخوتي كما نوصيك خويا، انا نقول تحياتي ليك وتصبح على خير و merci beaucoup ومرحبا بك، ال live تاعي مرحبا بك في اي وقت، نقطة رجع السطر. اول ما تدخل خويا اسلام مشغول شويه، طفيله صغيرة وحدي وما كانش اللي يعاون. شوف كي تكون à l'aise عود روح. اسمع نحكيك هذه يا اخي، حنا النساء كيولدوا في الجزائر شحال تريح في الفراش هكذا؟ والله ما على بالي. باك ضرب 20 يومية هكذا. المراة تاعي الصباح جبتها من السبيطار، نزلت طفيله، رحت للميركادو تقضي، لقيتها في قسما بالله. والله العظيم غير راسي دارتها لي، عايزات عندي طفل الخطيفات، قلت لها ما هنا ما يمرضوش، قلت لها حنا كي تزيد المراة تولد ضربي نعس، والله غير لقيتها جات غسلت الماء انا طيب في العشاء، والله غير طيب في العشاء. كنت تسمع. والله ما على بالها. توحمت لك ولا غير تا حنا اللي توحموا؟ والله يا خويا اسلام توحمت عليا، كاتب la police، والله العظيم، والله العظيم، اقسم بالله، والله العظيم يطيب في العشاء، والله العظيم. هو انا مع خويا اسلام، انا درت فيديو زمان قلت لهم اللي يوري ما شي راجل. قالوا لك نساء تاع الجزائر وتاع جهتنا شمال افريقيا، المغرب، تونس، مصر، قال لك 40 يوم حتى 60 يوم بعد الولادة. اقسم بالله رحت شريت الميركادو اللحم والدجاج وشريت البطاطا يطيب في العشاء وغسلت الماعن يطيب في العشاء، قلت لها انت ما تروبوزي؟ قالت لي normal، قالت لي طفيره كذا، قلت لها خويا انا هو اللي مريض، لا اله الا محمد رسول الله. حنا يديروا العيش، تعرف العيش؟ العيش. انا كي قلت ايه المراة البركوكس. ايه اسمع نقول لك المراة تاعي العيش بالجديد إيه. اخويا اسلام اسمع، المراة تاعي كي جات تولد البارح واش دارت؟ قالت لي حمزة ناض لي السطر عادي، انا الطفل ما نقدرش نخليه وحده في الدار، حكمت لها inDrive، داها للطبيب، داها للسبيطار. غدوه عيطت لي مها قالت لي c'est bon ولدت، c'est خفيف ظريف، ما تنازع ما والو عادي، وكانت تخدم ما رتحت شيء، وغسلت الحوايج، قالت لي حوايج فوق الدار هبطهم ليهم فوق الدار واو. اخويا اسلام. مصيبة الراجل كي المراة تهز بالكرش مصيبه. والله يا خويا اسلام jamais تعذبت معها، هذوك كيطيب في العشاء، هاي غسلت الماعن وطيب في العشاء والله العظيم. والبارح ولدت، البارح ولدت، والبارح ولدت، والبارح اللي جبتها. والبارح ولدت. حنا مازالوا في السبيطار ساعه، مازالوا في السبيطار، ما تهضرش ساعه. ايه ال couvertage وضربت الهواء وكل جاري. ومعصبه ومعصبه نديرها البصله. والله العظيم. ما قال لك جيجي، قال لك 40 يوم. حبس حبس، والباروك الباروك كوم 40 يوم يدي في الباروك. اما يغرفت، يبعث لك بلا فوتو، قالت له نغرف هذا الغرايف الغرير ولا الغرايف. حنا نديروا العيش بالقديد، العيش بالخليع. ان شاء الله خويا. تعرف العيش ولا ما تعرفش العيش في جيجي؟ العيش نعرفه نعرفه نعرفه. حنا يديروا العيش بالقديد، لازم يديروا العيش بالقديد بالحروب. اخويا اسلام، نعطيهم معلومه. هنا اللاتينيين نسيبي في عمره قريب 90 سنه، ودخلت وحده في عمرها 95 سنه، الاسلام صحة ما على بالهم. لا في طمور داتو في الوقت بدل الضاح دخلت الاسلام. ديتها الجامع، فرحوا بها وجات للدار، قالت لهم وداني حمزة للدار تاعو وعشاوني وغداوني، حطوا لي الخمار. 95 سنه، 95 سنه. 95. وعندي الفيديو في التيك توك وفي اليوتيوب، مازال الفيديو. هذه مرة مبروكه، هذه مرة مبروكه مبروكه، هذه في الطمور دقيقة 95 كي راموس كي ماركا، هذه كي بولبينا. 95 سنة جدها تاع المراة من السكان الاصليين. هاي مازال باك مسكينه 95 سنه. نحكي لك 95 سنة طيب العشاء وطيب القهوه. الله، كملت مع الدنيا ودخلت الاسلام ورايحه الجنة باذن الله. نسيبي في عمره قريب 80 سنة يروح للبحير تاعو، هكا ما في البحير في واحدة بوليفيا، ما يعياش ما يموتوش. نقول لك علاه، هادو اللاتينيين ياكلوا ال naturel، ياكلوا البطاطا، عندهم 3200 نوع تاع البطاطا، ياكلوا اللحم كل يوم، الحوت باطل، الفواكه، الخضر، ما يفطروش بالحليب، يفطروا بهذيك الكينوا والماكا وهذيك الماكا والكينوا هذيك اصاحبي، ياكلوها كما يولي كما تصور، والله العظيم ماشي كما حنا، ياكلوا اللحم كل يوم، كل يوم باللحم كل يوم. سبحان الله. والله العظيم. الصراحة شفت العجب انا هنا، شفت العجب، يعني المراة في عمرها 70 سنة تبيع في الميركادو، تبيع normal، والله تبيع normal. 70 سنة مسكينه. ايه انا هذيك الجدة كي دخلت 95 اليه راجعون. اسمع، دخلوا الفيديو تاع التيك توك تاع اكبر، دخلت جده زوجتي في الاسلام في عمرها نقولوا فوق 90 سنه، دخلوا les commentaires واش يكتبوا لي؟ اعداء الدين. واه على دخل المراة خليها في نيتها، واش دخلك على الدين فيها الاسلام؟ والله العظيم وكون خليتها في نيتها خير. مازالوا les commentaires، والله غير غطني على بالك، غطني والله. هكذا كيقولوا لي، يقولوا واش دخلك، واش داك تدخلها في الاسلام، خليها في النية نتاعها خير. اخويا قلت لهم اخويا ما لقيتش روحي معاكم، والله ما لقيت روحي والله العظيم. هذوما يا جماعة الفيسبوك تعبتوني في حياتي، جاب ربي ما عنديش فيسبوك. عاد تشوف اخويا اسلام العجيب. خويا حمزة تهلا في روحك خويا، ان شاء الله خويا اسلام مرحبا بك في اي وقت خويا، عند خوك اسلام مرحبا بك في اي وقت. راك خويا ربي يعيشك. هاي الصفيره راك خدام، روح ربي يعطيك ما تمنى حموس خويا. انا نخدم في الليل، مع الليل اليوم نخدم ان شاء الله، ماشي نخدم، راح ندير ماتش مع اصحابي. المهم وقت قعدت اروح عندي ال live، مرحبا بخويا، هذا ما حنقول لك. ربي يحفظك خويا اسلام، ربي يعيشك. تحياتنا ليك، السلام عليكم. ربي يعيشك، بارك الله فيك. والله العزيز الغالي اقسم بالله.